اليوم ما عبرتش هذه الفاجعة اللي جاتني على الصباح، اللي كذبت إذا كان خويا يموت. حتى مشى الأخبار صواب ما سمعت، ما منتش ومنتش. المهم خويا مات شهيد، مات حر، مات مجاهد أصيل من عائلة ثورية، قرا باب القرآن وقراه غير على الإيمان. راه خدم بلادو 10 شهور وزيادة، دار الواجب وزيادة، وهو متحمل البلاد على الكتاب. يوم قام الرئيس سلمها له، سلم الأمانة لماليه وجاب الإعلام فوق راسه، جعل له ربي الحياة وجاب الإعلام فوق راسه ودخل الجزائر بالإيمان. لا يخفى عليك أبدا، أنت تساوي شمال مهما كانت تقلبات ومهما كانت الظروف. لسان الإطار كف، الإطار مخلص، الإطار واعي، متمسك بلاده مهما كان ما يتزعزعش. دافع على سيادتنا وعلى وطننا هذا اللي مات عليه ملايين من الشهداء، ومن قبل اي انسان كان مهما كانت قوته او اطماعه ان يطمع في هذا البلد. ولهذا كي نقول الكلمه هذه باش نتغلبوا على الامور هاي، نتغلبوا عليها بالتحضير، بالتكنولوجيا، بالتحكم تاع التكنولوجيا، وبالاخلاص وبالوفاء. من أجلك عشنا يا وطني، نفدي بالروح أراضينا. قد كنا أمس عمالقة في الحرب نذل أعادينا، وإن اليوم عمالقة في السلم حماة مبادينا. من أجلك أبطالا كنا لا نرضى غير الأمجاد تحيي